سلام البنات، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير، تكونوا بصحة جيدة. كيما راكم تشوفوا البنات، جبت لكم فيديو جديد ونهار جديد. كيما راكم تشوفوا، في الحق هذا الفيديو راني مصورته عندي واحد اليومين ولا 3 ايام وما جاتش فرصة باش نحطه حتى اليوم. قلت لازم نخدم له المونتاج ونحطه للبنات اللي يبغوا صوالح كيما هكا، كيما السيكان، كيما راكم عارفين النواظر، كيما فاني هذو الصوالح تاع البحر، هادو السيكان مع الشابوات تاع البحر مع الطابيات تاعهم. Normalement الخطرة اللي فاتت وريت لكم هذو تاع الطابيات وكاع، بصح صورتهم في المحل الزوج، ودروك راني بنصور لكم في هذا المحل تاع السيكان. المهم هذا المحل البنات راكم كامل تعرفوه، راني شحال من مرة نصور عنده. بازار بن عده اللي جاي en face la brigade في التهويده تاع ال cinq chemins، هذه هي. المهم هنا كيما تشوفوا، هنا كاين السيكان بزاف بزاف انواع وبزاف الالوان وبزاف، يعني كاين بزاف les modèles. والبنات هنا السيكان يبداو السعر تاعهم كاين من 50 mille حتى ل 200 mille، يعني من 50 حتى ل 200. كاين السيكان اللي يجوا صغار وكاين السيكان الكبار، كاين كيما نقولوا حنا حقائب كبار، كيما نقولوا حنا تاع وحده خدامه ولا، وكاين كيما هكا. هادو شحال شابين البنات، جايين شغل simple، وكاين اللي يجي فيهم السلسلة طويلة، وكاين اللي يجوا منهم رواحهم فيهم السبته تاعهم. كيما تشوفوا هنا حتى 210 كيما راكم تشوفوا. المهم البنات هادو هما كامل الاسعار اللي فيهم. البنات قلت لكم كاين من 50 mille حتى ل 200 الف. خليكم البنات مع هذا الفيديو وشوفوا les modèles اللي يعجبوكم، ودوك نرجع معكم البنات. خليك لي يا غالي ونطير معاك في ليالي، ما تخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح. خليك لي يا غالي ونطير معاك في ليالي، ما تخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح. وانا وملاك انا اشتاني في الرزانة، صفتك والحنانة شوف حالي انا. وانا وملاك انا اشتاني في الرزانة، صفتك والحنانة شكون حالي انا. اشتاني في الرزانة شوف حالي انا. وانا وملاك انا. عشيري هذا معايا في وقت الشدة حدايا، يستاهل كل الهدايا اللي في الكون. أفهمني حاسس بيا، عرفني تايق فيا، ولا غضبتي خاف عليا وبالو مشدود. وانا وملاك انا اشتاني في الرزانة، طيبة القلب والحنانة شكون بحالي انا. وانا وملاك انا اشتاني في الرزانة، طيبة القلب والحنانة شكون بحالي انا. اشتاني في الرزانة شوف حالي انا. وانا وملاك انا. شكون بحالي انا. خليك لي يا غالي ونطير معاك في ليالي، ما تخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح. خليك لي يا غالي ونطير معاك في ليالي، ما تخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح. وانا وملاك انا اشتاني في الرزانة، طيبة القلب والحنانة شوف حالي انا. وانا وملاك انا اشتاني في الرزانة، طيبة القلب. خليك لي يا غالي ونطير معاك في ليالي. ما تخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح. خليك ليلي يا سالي ونطير معاك بلا لالي، ما تخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح. وانا وبلعت انا عشتني في الرزانة، صفتك والحنانة شوف حالي انا. وانا وبلعت انا عشتني في الرزانة، صفتك والحنانة شكون حالي انا. عشتني في الرزانة شوف حالي انا. وانا وبلعت انا. عشيري هذا معايا في وقت الشدة حدايا، يستاهل كل الهدايا اللي في الكون. أفهمني حاسس بيا، عرفني تايه فيا، ولا غضبتي خاف عليا وبالو مشطون. وانا وملاك انا عشتني في الرزانة، طيبة القلب والحنانة شكون بحالي انا. وانا وملاك انا عشتني في الرزانة، طيبة القلب والحنانة شكون بحالي انا. عشتني في الرزانة شوف حالي انا. وانا وملاك انا. كيما شفتوا هذوك هما كامل les modèles تاع السيكان normalement، هذوك هما كامل، وان شاء الله بربي يعجبوكم. وهنا جيتكم فاني من هذه الجهة، بغيت نوري لكم هادو النواظر، شوفوا شحال شابين البنات. كاين هادو كامل les modèles، كاين يبداو من 68000 حتى 90000 البنات. المهم هادو الولال كاع اللي جايين كيما تشوفوا على جهة واحدة يديروا 68000، والجهة الزوجة اللي من هيه داك نوريهم لكم البنات يديروا 90000. هادو هما البنات اللي عنده في المحل تاعو بازار بن عده. Normalement راكم تعرفوه كيما خبرتكم بالعنوان، وانا صورتها لكم شحال من مرة من برا، وان شاء الله يعجبكم. وما تنساوناش البنات لا عجبكم الفيديو ما تنساوناش les j'aime، وما تنساوناش في الاشتراك في القناة اللي اول مرة يشوف القناة تاعي. وما تنساوش البنات لا عجبكم les vidéos وكم متحمسين ونزيد نحط لكم les vidéos شابين اكثر من هكا، بارطاجوا لي les vidéos تاعي باش هكا تكبر القناة تاعنا ونتحمس ونولي كل خطره نجيب لكم فيديو جديد. وانتظروني البنات في فيديو جديد ان شاء الله، راني بنجيب لكم واحد الفيديو يهبل يهبل يهبل. قارعوا البنات ومع السلامة.